يسلم لي هشك بشك، ريتو يسلم لي وشك. يا مسكين يا عزوز، هيك انظلمت بسببي؟ الله يطلعك بالسلامة. أنا ما لازم أشتغل عند أبو حدو لو شو ما صار. لك لو بدنا نموت من الجوع أنا وأمي وإخواتي، قلنا رب ما بينسانا. بكفي الظلم والكلام القاسي اللي كان يقوله لأمي. محجوب، الحمد لله على السلامة. هي عبير ما رضيت تتجوزني، أنا متأكد إنها رفضتني لأنه ناطور عندهم بالبناية. لو إني بشتغل غير شغلة كانت ما خجلت فيني وكانت وافقت مباشرة، بس يلي ما له حظ لا يتعب ولا يشقى.